واحد المره الدراري كنت في الكاتخيام اني هنا في فرنسا بروميير اني ماستر. والبروف عطانا واحد تي بي، سيتي ان تي بي ديال لي سيستيم ديستريبيي. اي واحد الساطا باقعه هذا كانت مريحه قدامي وهي تقول البروف قالت لي مسيو جاني مبلوكيا كدا من هنا. جا البروف قالت ليه مسيو راني بلوكي. قال لها شنو عندك؟ قالت ليه هاد السيدي ما بغاش تخدم ليا هاد السيدي ديالاش السيدي واحد لا كوموند ديال لينكس سيدي بو اكسيدي ان ريبرتوار. البروف كان واحد البروف كبير عنده شي كدا و60 عام وشعرو بيض، كنا مسمي ليه بابا نويل. بقى كيشوف فيها، شاف فيها واحد 2 3 سكوند هو ينوض وخلاها. انا كنت مريح موراها، بقيت تنخرب بالضحك، عرفتي خريط ديال خريط بالضحك فريمون. سو في هاد لا فيديو غادي نشوفو السريع المفيد في لي كوموند لينكس، داكشي اللي غتحتاجو 80% من الحوايج اللي غتحتاجو في الحياة اليومية ديال ان ديفلوبور. ابار ليك كنتو غديرو ادمينستراسيون دي ريزو ولا دي سيستيم، خصكم فريمون تزيدو تعمقو. مي هادشي بور دي ديفلوبور، دونك كبداية مزيان الانسان يشد هادشي، راه غيكون شد لا باز اللي فريمون يقدر يخدم بها، ما يوقعش ليه هاد المشكل اللي وقع لهاد اختنا اللي اون بلوس كانت جايه تعاود ماستر هنا في فرنسا، وعندها ماستر في ماستر في بلادها. ما نقولوش بلادها باش ما تسموش خايبين، حيت ما كتمثلش بلادها هي ميم. مي خراتني فريمون بالضحك، عرفتي ماشي حيت ضحكت عليها حيت، ولكن كوميم كاين واحد لا ليميت. تكون وصلتي لواحد النيفو وعندك ماستر ديجا وما كتعرفش سيدي، عرفتي بحال تنقول لك شنو هي سميتك، ولا كنقول لك شي حاجه زعما بديهيه جدا، بحال تنقول شنو هي سميتك ولا شحال الساعه، بغا تقول لي شحال الساعه. بون دونك باش ما يوقعش لكم هاد البلانت نتوما، غادي نخدمو اليوم لي كوموند لينكس. اوكي دونك انا غنخدم باوراكل في ام فيرتوال بوكس. دونك عندي هنا واحد ليماج ديال كالي لينكس. دونك نتوما يمكن لكم تخدموا بالديستريبيوسيون اللي بغيتو، يوبونتو ولا شي ديستريبيوسيون اخرى. اوكي ولا عندكم لينكس في بي سي، توكلوا على الله. حنا قرينا جوبونس انا هادشي قريت لي كوموند قريتهم في الدوزيام اني، في الدوزيام سيمستر الدوزيام اني، والبروميير سيمستر التروازيام اني. ماشي شي حاجه ساهله، المهم راه تشوفوا البلان دابا. دونك الانسان يشد لا باز، ومن بعد اللي كانت شي لعيبه ما عرفتيش لا كتدخل سيغ انترنيت تكتب كوموند بوغ فيغ سا اي سا كتطلع ليها كوموند. هاد لا فيديو درتها البارح، الدراري اللي شافو درتها البارح و جوبونس دوزت واحد 30 دقيقه انا كنهضر بوحدي. كان مشكل في المايك، حطيت لا فيديو عاد الدراري قالوا لي كوم كوا راه كان مشكل في الصوت. مي بون انا راني معاكم الدراري. انا قريب نكمل 3000 ابوني، بغيت نكمل ان شاء الله قبل لا فان داني. دونك الدراري اللي ما دايرينش سبسكرايب بليز ديروا سبسكرايب
وكليكيو على الجيم. دونك غنمشيو للتيرمينال. اللي هو هذا. غنبداو بأول كوموند. أول كوموند غتكون هي PWD. أول كوموند مغتكونش PWD. علاش؟ حيت دابا هنا عندي عطاني هاد الكلافي بلوتو كويرتي. أنا عندي كلافي أزرتي. دونك باش منحمقش راسي غندير 7x كبي ماب 7x كبي ماب FR. او يولي عندي كلافي ازرتي. كول. دونك هاد الكوموند باش نبدل الكلافي من بلوتو انجلي لكلافي فرونسي. دونك اول كوموند تكون هي PWD. PWD اش كدير؟ كتعطيك المكان ولا الريبرتوار اللي فيه نتا هاد اللحظة. دونك عطانا سلاش هوم سلاش كالي. دونك حنا في هاد الساعة رحنا في هاد الريبرتوار سلاش هوم سلاش كالي. دوزو الكوموند الثانية. الكوموند الثانية تكون هي ls. ls اشنو كدير؟ كدير واحد ليست كتليستي ليك لي ريبرتوار ولي فيشي اللي عندك في الريبرتوار اللي انت فيه دابا. دونك كتليستي لينا لي دوكيومون اللي كاينين في هاد الريبرتوار هاد الشوما. اوكي. دونك عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8. عندنا 8 تاع لي ريبرتوار اللي هما بالزرق. دونك نتوما يقدر يكون عندكم بالزرق ولا بالخضر ولا بشي حاجه اخرى. مرات تيكون حتى بالخضر. و هاد لي 3 اللي بالبيض هما دي فايلز ولا دي فيشي. اوكي. اش عندنا عاوتاني؟ عندنا ls داش a. دونك ls داش a اشنو الدور تاعها؟ كتبين لينا لي فيشي اللي هما كاشي و لي ريبرتوار اوسي اللي هما كاشي. دونك هنا كيما غتشوفوا كاين عندنا واحد لي فيشي وواحد لي ريبرتوار اللي مسبوقين بنقطة. دونك هادو هما لي ريبرتوار و لي فيشي لي كاشي. وهادو دونك لي فيشي اللي باينين. دونك ls داش a ماشي كتبين غير لي فيشي كاشي، كتبين كلشي اللي عندنا في ديك الريبرتوار لي كاشي و اللي باين. اوكي. عندنا عاوتاني ls موان داش al. دونك ls داش al دونك بريسك بحال ls داش a ولكن كتزيد لنا واحد ديتيلز واحد التفاصيل على كل فايل ولا ريبرتوري. باغ اكزومبل هنا عندنا لي دغوا ديكزيكسيون، هنا عندنا لي زوتيليزاتور، وهنا عندنا لا تاي زينو لا تاي سايز، وهنا عندنا la dernière date de modification. وهنا عندنا السمية ديال الريبرتوار ولا الفايل.
اش عندنا عاوتاني؟ عندنا ls داش ار. دونك هاد ls داش ار اشنو كدير؟ كتمشي كتعمق، ماشي كتليستي لينا غير داكشي اللي عندنا في سلاش هوم سلاش كالي. دونك تدخل في ديسكتوب وكتشوف شنو كاين وسط ديسكتوب، كتشوف شنو كاين موست دوكيومونت وكتافيشي، اشنو كاين موست داونلودز تافيشي. دونك كتزيد تهبط، مكتبقاش غير في نفس النيفو اللي حنا فيه. دونك كيما غتشوفو هنا دونك ها ديسكتوب. دونك في الاول كتليستي لينا دونك كيما كتشوفو ها نتوما ديسكتوب ما فيه والو لداخل، دونك انا ما عطاتنا والو. دوكيومون تا هو ما فيه والو. داونلود ها شنو فيه، وعاد هذا اشنو فيه. دونك بحال عندنا واحد لاغبه وكتدخل لشاك برانش وكتخرج منها، فهمتي؟ راك فهمتوني جو بونس. كاينه واحد لا كوموند اللي سميتها كلير، اللي كدير كلير كتيفاسي، كتحيد القشره بحال شامبوان كلير. كترد ليك التيشيرت كحل. دونك كتمسح ليك التيرمينال. اش عندنا عاوتاني؟ عندنا عندنا كات. شنو كدير؟ تدير واحد كتافيشي الكونتوني ديال ان فيشي. دونك هنا في الريبرتوار عندنا فايل 1، عندنا الثاني دونك first.sh و first.sh.save. دونك إلا درت كات first.sh غادي تافيشي ليا في التيرمينال اشنو كاين وسط داك الفيشي. دونك وسط الفيشي كاين هاد جوج ديال السطور. اوكي، كاين واحد كاين بور كريي ان فيشي عندنا تاتش. كنكتبو سميت فيشي اللي بغينا نكريو. دونك تاتش نوفو فيشي. اوكي، إلا درنا ls غنلقاو نوفو فيشي اللي عاد كرييناه. و درنا كات نوفو فيشي ما يعطينا والو حيت فيشي خاوي. اش عندنا عاوتاني؟ عندنا موف. شنو كدير موف؟ لا ام في كتقوم بعملية دونك موف، كتشد الفيشي وكتحطو في ريبرتوار اخر. الا بغيت نعطيكم مثال على ويندوز بحال ديك كوبي كولي، ماشي كوبيي، كوبي، داكوغ، اللي كتهز الفيشي من بلاصتو وكتحطو في بلاصة اخر. دونك بحال هاد نوفو فيشي غنحطوه باغ اكزومبل في دايركتوري باك بيكتشرز. دونك الا بغينا ندخلو للريبرتوار بيكتشرز غنديرو سيلي. كيما هادي هي البلان اللي قالت لختنا البروف، قالت ليه سيدي ما عرفاتش كيفاش تدخل الريبرتوار ساشون كو عندها ماستر في الانفورماتيك. دونك سي غلط.
دونك عندنا نوفو فيشي، دونك درنا كوبي ودرنا تما كولي، بحال درنا كوبي كولي بالنسبه لويندوز. باش نرجعو للريبرتوار اللي فوق من بيكتشرز اللي هو كالي. دونك دابا حنا رحنا في بيكتشرز، الا بغينا نرجعو لكالي غنديرو سي دي وغنديرو دو بوين. اوكي اي دونك اش غنشوفو دابا؟ غنديرو موف، غنديرو بلوتو سمحوا لي دايره واحد اللقطه. دونك درت دابا موف فاين نيم، واي دابا غنديرو بلوتو غونومي. دونك بعدا الا درنا ls هنا داك نوفو فيشي ما كاينش حيت غيولي في بيكتشرز. ولا بغينا باغ اكزومبل نديرو غونومي لهاد الفايل، دونك كنديرو mv كنكتبو سميت الفايل. دونك غنسميوه هنا، غنديرو سميه جديده غنسميه باغ اكزومبل فايل 1962 باغ اكزومبل. دونك كيما شفتو هاد فايل 1 ولات فايل 1962. اش عندنا عاوتاني؟ عندنا باغ اكزومبل سوبريسيون كنديروها ب باش نديرو ديليت. باغ اكزومبل هاد الفايل 1962 غنديرو rm فايل 1962. remove write protected regular empty file y je pense yes. اوكي دونك الفايل مشى. عندنا واحد الكوموند اخرى اللي هي history. اش كتعطيك ليستوريك تاع لي كوموند اللي كتبتي قبل. دونك كيما شفتو ها هما لي كوموند اللي درناهم قبل. او كلير شامبوان كلير. بون كاينه كوموند اخرى باش نكريو ريبرتوار اللي هي mkdir. دونك make directory je pense. دونك mkdir كنكتبو سمية الريبرتوار new directory. دونك كيما كتشوف ها هي new direct. و باش نمسحوها غنستعملو rm dir وغنديرو السمية وغادي يمسح لينا العجب. غنديرو ls ما غاديش نلقاوها. بون نقدرو نزيدو باغ اكزومبل ليكزومبل ديال كوبي كولي باش ندير هاد باغ اكزومبل بغيت ندير كوبي لهاد الفيشي اي بغيت نحطو مثلا في بيكتشرز. غندير cp first وغادي نحطو pictures. دونك كيما غتشوفو باقي عندنا first.sh وملي غنمشي للpictures غادي نلقاه تما. غندير سيلي لو بوين باش نرجع للدايركتوري اللي النيفو اللي الفوق. بون جو بونس هذا هو لي كوموند نقدر نقول لكم كوموند اخرى هي مثلا بعض المرات تنبغيو الا بغينا نتيليشارجيو شي باكيج بحال جافا.
عطاوني شي مثال متفكرش. بون غندير مثال بحال هكا، غندير باغ اكزومبل بغيت انستالي نوت جي اس، بغيت انستالي نوت جي اس في لا ماشين لينكس تاعي. دونك نستعملو واحد الكوموند اللي هي apt get install. باغ اكزومبل هنا غندير download node.js linux. هنا عندنا ويندوز، انستالاتور ماك او اس، دونك بلوتو غتكون هي هادي. عندنا هنا اندرويد، ارك، لينكس. دونك هنا عندنا باكمان، فيدورا، apt. كايناش هنا جوبونس ما كتانستالاش apt مي جوبونس سي. دونك كما كتشوفوا، دونك هادو هما لي كوموند اللي خاصنا باش نديرو باغ اكزومبل لانستالاسيون ديال Node.js. دونك هاد sudo apt get update، دونك كدير واحد الميزاجور للريبوزيتوري تاع هاد apt، و sudo بحال كدير ديك exécuter en tant qu'administrateur اللي كنشوفوها في لينكس. دونك غنديرو باست. هنا غيدوموندي لنا المود باس حيت درنا exécuter en tant qu'administrateur. دونك هنا كيدير الميزاجور، و باش نديرو التيليشارجمون ديال نود جي اس كنستعملو هاد الكوموند الثانيه. وكلشي دونك كلشي راه كاين سور انترنت. دونك هادشي هما دونك في هاد لا فيديو شفنا بزاف لي كوموند اللي كنستعملوهم كل نهار تكون في الخدمه. دونك فريمون لا باز. اي سو هادشي اللي كاين. الا كانت شي لعيبه ما فهمتوهاش حطوا ليا دي كيسيون، بغيتو شي لعيبه شي توتوريال نخدمو ان شاء الله حطوا لي اوسي دي كومونتير على هاد القضيه. اي دونك حطوا لي دي لايك اللي بغيتو. يلا دريت الله وبيس. نتمنى تكون هاد الفيديو زعما الصوت دار فيه حسينا. غادي نسخط سي روغاردي. باغ كونط ما كنبانش مزيان حيت كاينه الشميشه ولكن مغاديش نعاودو. سي بون. دريت الله وبيس.